ما تستغربش عالدنيا الكذب ما مطلوب، وعشان تشوفها عادل لازم تكون مقلوب. ما تستغربش عالدنيا الكذب ما مطلوب، وعشان تشوفها عادل لازم تكون مقلوب. واحنا لما مشينا شمال قالوا علينا ولاد حلال، قالوا علينا كلام يشرف وشبهونا بالأبطال. واحنا لما مشينا يمين ردوا قالوا مسالكين، قطع في سيدنا دايما ومن كلامهم مش خالصين. عايز تعرف الناس على اصلها عودهم على حاجة واحرمهم منها، ينكروا خيرك في ثانية وتلاقيهم ناس تانية. ناس على الغش بتوالي وبعيد عندهم مش غالي، عندهم مش غالي. ما تستغربش عالدنيا الكذب ما مطلوب.